مساء الفل. برشلونة وفيا ريال، هنشوف مع بعض شكل برشلونة مع الكرة، هنتكلم على ديونج وبدري وهنحلل الأهداف الثلاثة، وكمان هقول لكم في نهاية الفيديو على مشكلة برشلونة الوحيدة في اللقاء. تعال معايا نبدأ بأول شيء ألا وهو برشلونة وهيكل استحواذه على الكرة 2-3-2-3 بوجود قلبي الدفاع في الخط الأول، في الخط الثاني ثابت ديونج لقيادة الكرة مع الاستحواذ، في حين بيكون على يمينه روبرتو وعلى شماله ألبا اللي هم ظاهرين. في الخط الثالث بدري وجافي لدعم ديونج في وسط الملعب، وايضا لمهاجمه المساحات اليمنى واليسرى في انصاف المساحات بجانب فيران توريس او انسو فاتي، وايضا للدخول في ال 18 خلف ليفاندوفسكي. لذلك لما بيتواجدوا على خط واحد في الخط الامامي تقدر تقرا الاستحواذ ل 2 3 5، في حين فريق فيا ريال ثابت مع الشكل الدفاعي 4 4 2. برشلونة بمرور الوقت كنا بنشوفه 3-1-6، ودي كانت بداية الهدف الأول لبرشلونة، استحواذ على الكرة 3-1-6. بدري اللي راجع مع ديونج، ألبا هو اللي فات على أقصى اليسار، روبرتو على أقصى اليمين، وجافي وفاتي وليفاندوفسكي وفيران توريس في قلب الهجوم. زي ما انت شايف هنا ألونسو بيمرر لبدري، بدري استلم الكرة وبتمريرة سحرية ضرب دفاع فيا ريال علشان يلعبها للي جاي من على الخط جوردي ألبا. وبما ان هنا انسو فاتي سحب الظهير فتفرغت المساحه للانطلاق لألبا، راح ألبا وعمل عرضيه من لمسه واحده لليفاندوفسكي. ليفاندوفسكي هنا ضحك على الجميع ورجع للخلف زي ما انتم شايفين علشان يعدلها على رجله ويحطها في الجول. في بدايه الهدف الثاني كان ضغط جيد جدا من بدري، وهنا قطع الكره، ثم بعدها جافي هنا راح استلم الكره، وشايفين هنا بيتفوق على خصمه، ثم بيلعبها هنا ليفاندوفسكي هنا اخذ ثانيتين كده على الكرة، عدلها قدامه على حدود منطقة الجزاء وسجلها على يسار الحارس. بينما هنا برشلونة بالاستحواذ 4-3-3 بدأ هدفه الثالث، جوردي ألبا معاه الكرة وديونج بنفس أدوار بوسكيتس بيطلب الكرة. ديونج طلب الكرة، وهنا بقى ديونج قيمته في انه لاعب بيقدر يحمل الكرة لبعض الامتار، لاعب جريء ما بيخافش انها تتقطع منه. زي ما انت شايف هنا من على علامة المنتصف، منتصف الملعب، انطلق بالكرة وبعدها يلعب لليفاندوفسكي بين الخطوط، لاعب مباشر ما بيحبش يهري كتير بالكرة. هنا بقى هنلاحظ ان ليفاندوفسكي لما يستلم الكرة، شايفين جافي هنا رايح فين، بيهاجم المساحة علشان يكون اللاعب الثالث. ليفاندوفسكي هنا اللاعب الثاني من لمسة واحدة لجافي، جافي على طول للاعب الرابع وهو فيران توريس. فيران توريس هنا هوش على خصمه وبعدها دخل ال 18 في الستة ياردة، بيلعب العرضية لأنسو فاتي اللي لعبها هنا اتعرقلت منه، وبعدها رجعت من القائم علشان تكون تحت كعبه، وبيسجل الهدف الثالث لبرشلونة. بينما هنا كانت احد الهجمات واللقطات اللي عجبتني جدا في المباراة واللي بتعبر عن الذكاء الكبير لبدري. زي ما انتم شايفين هنا بدري معاه الكرة وامامه جوردي ألبا، واضح انه يمرر له الكرة، ولكن اولا جوردي ألبا في 1 ضد 2، ثانيا بدري وهو رايح يلعب لألبا، ألبا كان وقع في التسلل، فهنا بدري ما لعبلوش الكرة، ما استعجلش، عمل ايه، غير اتجاهه وبعدها لعب لمين، لعثمان ديمبلي. مرة لديمبلي، ديمبلي عمل العرضية، ولكن هنا رافينا بيضيع فرصة هدف محقق في الدقيقة 79. هنا بقى هنشوف مع بعض ديونج من سلاسته انه ايضا لاعب بيوفر نفسه كخيار للتمرير. هنا الكرة من فيران توريس لديونج، ديونج على طول من لمسة واحدة لليفاندوفسكي. ليه؟ علشان هو عارف موقعه وموقع زملائه بشكل جيد. هنا ايضا لو لاحظت هتلاقي فيا ريال بيضغطوا ب6 ضد 6 بنظام الرقابة مان تو مان، ولكن هنا ولان ديونج لاعب واثق في نفسه بيقدر يحمل الكرة لبعض الامتار، واللي من خلالها زي ما قلت من شوية بيستطيع انه يكسر خطوط الخصم سواء في الضغط او في ملعبهم. فهنا لاحظ ديونج هيعمل ايه، هيغير اتجاهه بعد ما كان يقدر يلعب السهلة لتريشتجن، وتريشتجن بعدها هيشتت الكرة، فبالتالي انت ما استفدتش من الكرة. لكن هنا ديونج عمل ايه، غير بذكاء حركة جسده، شايفين اللي داخل الملعب، وبعدها اخذ الكرة وانطلق وراوغ، شايفين عدى هنا من وسط 3 لعيبة وانطلق في وسط الملعب لحين ما وصل فين، لحين ما وصل الربع الثالث من الملعب علشان يمرر لأنسو فاتي ويحطه في موقف 1 ضد 1. هنا لعبة اخرى بتوضح لك شراسة ديونج وسرعته في الركض والضغط العكسي، هنا بيقطع الكرة وبيمنع فريق فيا ريال من عمل تحول هجومي. تعال بقى معايا علشان نروح لبرشلونة
برشلونة من غير الكرة. وفي نهاية الفيديو هعرفك على مشكلة برشلونة الوحيدة واللي ظهرت ضد فياريال، وطبعا ظهرت وتعاقبوا بسببها ضد بايرن ميونخ، وفي الذهاب والإياب ضد انتر ميلان، واخرهم الكلاسيكو. في الاول كده برشلونة في الدفاع المتوسط هنا 4-1 هنا ديونج في العمق اصبح في موقف 1 ضد 2 بسبب ان هنا باريخو هيلعب تمريرة وجافي وبدري اندفعوا في عملية الضغط. فهنا الايجابي بقى ان الونسو او كوندي واحد منهم كان بيخرج للضغط بجانب ديونج، وبعدها هنا الونسو بيرجع بسرعة فبيقفل المساحة بين كوندي وجوردي ألبا. هنا بقى الضغط العالي لبرشلونة، باو توريس لاعب ذكي جدا، فبالرغم انه هنا في موقف 4 ضد 4 وبيضغط عليه من فران توريس، لكن هنا موه على فران توريس، وبعدها باو توريس عكس اللعب من جهة الزحمة الجهة اليسرى للجهة اليمنى. ولكن هنا برشلونة في سرعة في عملية الترحيل في الضغط، كل لاعب ماسك لاعب بشكل جيد. ده ايه الضغط العالي؟ اذا الضغط العالي لبرشلونة المباشر كل لاعب عارف هو بيعمل ايه، ولكن الاخطاء لما بتحصل بتبقى اخطاء فردية. يعني هنا 10 ضد 10 الحارس بيلعب كرة طولية، لكن هنا فشل جوردي ألبا في الهواء بسبب طبعا ان هو قصير القامة، فالراجل ما جابش الكرة، فبعدها حصل 2 ضد 2 هنا. فالونسو ايضا بخطأ دفاعي فردي عمل ايه؟ ما قدرش يجيب الكرة يفتكها، فبالتالي هنا راحت للخصم علشان يلعبها في ظهره، وهنا اصبحوا في موقف 1 ضد 1 وانتهت الهجمة بتسديدة ولكن كانت في الشبكة من بره. هنا ايضا برشلونة في الضغط العالي بيضغط بنظام الرقابة مان تو مان، فالحارس هنا بيلعب كرة طولية، بتكون هنا الخط دفاع برشلونة عند كوندي. زي ما انت شايف هنا برشلونة والضغط، وخصوصا هنا جافي يا جماعة لاعب مميز في عملية الضغط. هنا الحارس بيلعب كرة على طول، هنا جافي بيعمل ايه؟ بيضغط على باريخو، وهنا جافي قطع على الكرة ثم سلمها مباشرة لأنسو فاتي اللي كان يقدر يسجل هدف في الدقيقة 51، ولكن أنسو فاتي ما استغلش الهجمة بالشكل المثالي. هنا بقى مشكلة برشلونة واللي لازال بيعاني منها مع تشافي، وهي مشكلة الانتقالات الدفاعية. يعني ايه؟ يعني برشلونة لما يخسر الكرة في ملعب الخصم عملية الضغط المضاد بيفشل فيها، فبالتالي الخصم بيعمل ايه؟ بيطلع بهجمات مرتدة زي ما انت شايف هنا، بدري وجافي وديونج وانسو فاتي وليفاندوسكي وسيرجيو روبرتو وجوردي ألبا كل دول في ملعب الخصم. فانت لما تضغط بشكل عشوائي والخصم يتضرب بتمريرة، فهنا شايفين الشكل اصبح ازاي؟ هنا حرف الاكس تمركز سيء جدا لبرشلونة، فبالتالي تحول سريع لفياريال 3 ضد 2. لكن طبعا فياريال مش بايرن ميونخ، مش انتر، مش ريال مدريد، مش بنفس الخطورة، فبالتالي ما استغلوهاش الهجمات دي بالشكل المثالي. هنا فرصة تانية واللي بتوضح لك ايضا الكرة هنا مع جوردي ألبا وديونج بعيد عنه، مش موفر له نفسه كخيار للتمرير، ولكن ده طبعا حصل في اول 6 دقائق، فكان لسه الانسجام الكبير في عملية الانتشار وخيارات التمرير يعني ما تمش بالشكل المطلوب. ولكن بعدها الفريق تحسن بشكل كبير جدا على مستوى الانتشار وبالتحديد ديونج. هنا بقى جوردي ألبا لما يفقد الكرة وانت تمركزك كان سيء، النتيجة هنا ان الخصم يقطع الكرة، في هنا ايه 3 لعيبة في القلب على طول استلموا الكرة، فانت هنا هتتأخر ايه؟ طالما انت في البداية كده بعيد عن الكرة لما تفقدها، ما انت لو منتشر بشكل جيد هتبقى قريب من الكرة، انت كده اصبحت بعيد عنها، فبالتالي هتتأخر في عملية الضغط، فلما تتأخر في عملية الضغط اللي هيحصل تظهر خلفك مساحة تتضرب، فهنا النتيجة ايه 2 ضد 2. هنا لعبة اخرى بتوضح لك ضغط عكسي فاشل من برشلونة في منطقة الكرة 5 ضد 2. فهنا الكرة لما كمان تتلعب، والونسو هنا الحقيقة كارثي يا جماعة. ألونسو في الدفاع في 1 ضد 1 في توقيت التدخلات في كل شيء متهور، وكمان بطيء في عملية الارتداد، فهنا الخصم على طول قطع الكرة شايفين، ولكن هنا اتلعبت في ظهر ألونسو والنتيجة الراجل هنا فشل في استلام الكرة، فبالتالي راحت لتير. طيب لو افترضنا ان الخصم ده بيقدر يستغل التحولات هيعمل ايه؟ ممكن يسجل في برشلونة هدف و2، فبالتالي لازم تشافي يوجد حل لعملية الانتقالات والتحولات والارتداد الدفاعي. هنا فران توريس خسر الكرة، فالنتيجة ايه؟ تحول سريع، وهنا انت طالما بتهاجم بأكبر عدد من اللعيبة فبالتالي انت خسران
يعني اكبر عدد من اللعيبه برضه خلف الكره، فلازم الفريق يكون حذر جدا في عمليه التمرير، ما يخسرهاش بسهوله. فهنا لما خسروها بسهوله اتضربوا بتمريره والتانيه، ولكن سرعه كوندي هي اللي سمحت للفريق باستخلاص الكره في النهايه. يبقى كده شفنا وتاكدنا مع بعض ان برشلونه بالرغم من فوزه بثلاث اهداف، نعم برشلونه ضيع كمان هدفين وثلاثه، ولكن عنده مشاكل دفاعية لازم يحلها. بكده أكون وصلت لختام الحلقة. في النهاية ما تنساش تدعمنا بلايك للفيديو، تشترك في القناة وتفعل جرس التنبيهات علشان يوصل لك كل جديد. كان معاك أحمد سيد من قناتك تكتيكانو، دمت في رعاية الله.